وانا زي ما حد مريدنا على سويناه بيهم البارحة. نحول سمير مصطفى دقيقة، او حاولت اخذ احط هذا اللي حاولت. يلا جهز وضعك، بس لك ملابس شي. انا رتب بلوت، صار ارتب بلوت. فرحان ما صدق، واحد يفرح مرة مرة. يلا امشي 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 امشي، اركض. مش اروح ورا اللي بعده وانا شايف. ذيك على اليسار بعد. قدامنا صار. يفرق بسرعة. fire arrow حاطله. طيب ضربة fire arrow. Fire arrow اركض اركض اركض. ما عندي arrow بعد. من رتبت تنزلني خرب بالحظ. يلا عندي ياك عندي ياك. لا صار بس تقرب عليه. ماكو arrows ماكو. تعال تعال وقع. Well, I'm dead, so. I'm dead. Oh, no. بعد loot. Oh. Oh. أنا وين صعدي؟ طبعا الولد. لا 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 الله أنت. نوار داك ورا، أنا داك ورا داك ورا. تعال بدي قدام عند سبير. تعال حك علي، تعال حك علي، تعال. ايوه هذا بدي اقطع شمار. اوقف نوار اشتغل. والله انا اسكي. نوار تعال شو نكد كان بالجاز ستيشن. نوار شرطته مو الولد ان شاء الله. تعال يا ولد، تعال يا ولد. قول لي قول لي تعال يا ولد. اوقف اقطع شمار. نوار كنت لا اصلا خليني اضحك عليه بعدين فنشه. هذا يوقف نكت يركض. انا واو ها قلت لك رايح افضل. شوف ملوت لوت بوكس اخضر هذا. نوار انا اقعد بعد. انطقنا للبيت احسن لنا. شو ما بيه. باني جديد يمنا. كم باب حاط هذا؟ دقيقة مصطفى دقيقة. والله لوت ايش طحين ما يفاد ايش مجرد انه شردنا عن المنطقة صفيناها. هذا الفائدة من الريدة بس. هذا نايم هنا الحباب. كم سكراب بس. اي دقة انا قلت له ما شنو تفوق عينك عينك. واحد يبني واحد يبني لنا. اصعد له اصعد له اصعد له بسرعة على الحصان. وخر عني يا معود وخر عني، هو ما اقدر اضربه. احنا والله بعد يتفاهم. انا مش عدلت والله. عفوا التيسي خرب حظ. عند باب كود لك نوال يعني عنده سكراب هذا. مصطفى ما عندك طلق شوتجن زايد؟ وين الزرق عندك؟ اذا ما كسر راح اجيب لي بيت واجي. هذا شو دقيقة. بس مصطفى على شلون قاعد يقول لك راح اطلع عند التيسي واحد نايم على التيسي. يلا عاد نلعب على الضربة. اوف سكراب. يلا زين تراضينا. نور ذول اونلاين يا مو يلا جاي جيب طلقات وجيت. يلا طبوا لهم اونلاين. شلتنا اياك هنا اطب لهم اليوم. ايش بيها شلون كسر سيارة؟ شو اللي يحط؟ وين الباب الاولى؟ دير بالك. باب ثاني، باب ثاني. نوال بس خل اسوي reload. الزم الباب، افتح نوال، الزم الباب. قتلته معود. انا هو شباب عسهم من عدد جدتك فوق. فأول أو غيره. ما أعرف، يلا بعدين تقتلني. هسه السؤال. TC مسدودة متاع الحرقة. سايمر ليش اشتكي؟ هذا شوي اللي وراك راح تموت. okay خلي احرق الباب وياه. ليش تحرق؟ خلي السرير والباب وال TC كلهم نسوي احرقهم. ما ادري حط الباب، ما اعرف ليش. ما ادري حط الباب يا معاون. اوف سكراب، انا مش عندي سكراب. طيب ماكو. انا دخلت الحام. عدلت مصطفى. اوف علت العدة. واي 11. رايح اجيب لكم حيوان. حيوان هناك ساعة قتلوه اجيب. راح قدام يفرم ولا طابوقته ويفتر ضلعته كنايف. هسه باع الصدود يصدود قال قشمر. سوى زقزاق ها. طبعا هنا أنا قعدت ثاني في يوم لقينا نفسنا تريدين offline، فغيرنا ال server. واول ما بدينا بلشنا base DK، او مو بلشنا base DK، حصلنا ال base DK وبدينا نبكس بالجدران مالته ونشوف شو يطلع لنا وراه. حربي والله ذاتك ما توقعت شي وراه. يد ما يخالف، لازم تفايت بس ما يخالف. اقول لك دش تضيع وقت. كيف الترابات؟ اوف والله كلوت. كم باودر ولوت اكو. انتبه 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 انتبه. هاي التورنت شغال. تيس وين لعب؟ تيس بصف دقيقة. او هيدي 700 سكراب. 700 سكراب وين؟ هذا السمن نوب وهاز مال جاكامارات لا طقينا بروسهم. طبعا جمعنا شوية موارد ورحنا نريد ان base قريب علينا، كان bunker بس بعد ما كامل قلنا نطق ال bunker قبل لا يكمله ويصير كل صعب. شباب واحد يسوي boost بسرعة. يلا وينكم؟ وين رايحين؟ اقول لكم. ما اسوي boost. حرب بس اوقف دقيقة خل اصعد. واحد ثالث يصعدنا، انا حرب عندي 9 شباب. روح حربي، انا مرة اصعد. فرصة صعدنا لك قشمر. حلو هذا البنكر شغلته مراحة. بيت مثلث منا ومثلث منا. منين طول هذا؟ يا مربع. وصل بابا خبرتكم. شوف انا اكو مربع ببالي، اكو drop box اطب من السقف اليمه. هذا drop box مو راح حاطي يعبر بي loot يجوز. يعني لقيت مربعات ببيلات airlock او ما اعرف، بس على الاغلب انا شاك بي drop box. هو اصلا يصير عكس الباب. والله ما ادري على حكيكم. لا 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 ما رايد ذاك المربع باتجاه الباب، مستحيل. ما ادري، لا حرب دقيقة خلينا نشيك. شو عندك؟ عندك مثلث، هذا مثلث اي هاي اليم ال foundation حابب عليه اروح. على يا لا روح. يلا عاد. هذا عطقي. نزل، راح ابدا انزل ساتشرات. لقيت مكان حلو. شوف شو المكان. لا الدمج بيعبه. حخلص ابغاك كل نزلت هسه، كل نزل. شوفوني شو القوانين. يلا حبايبي، فتح السقف. انتبهوا يكونون اونلاين شي. روبوكس level 3 TC كان هيك نزلكم على ال TC راسي. ماكو، ما تفاهم شنو. garage door، فتح ال garage door، ما بي code lock، ما code lock. bunker هاي في مفتوح. هاي من بس ال silver اكو حلو، خوش كمية silver. طبعا الموارد، face mask حلو، درع خصر، درع هذا كلهم ما شاء الله كلهم عندنا. box صغير stone. والله خلينا نشوف ضاربين ذولا، ما بين شي حلو. Silver بعد حلو. اكو كمية silver عندهم، حرب تعزل لو يا حبيبي. كمية silver عندهم قوية، مع شوية مو كلش قوية. خسر gunpowder ما فلش TC. Stone بعد، charcoal، gunpowder، nice. اشيل باقي دقيقة حرب، دقيقة اصبر لي. كلش عندي يمكن اكرفت من الناس عشرات بعد او طرق اكسر بي TC. عرض وخر وخر، راح البينكا وخر، راح البينكا. روح اشرد. خلصنا من ال TC. والله nice، خوش كمية stone بي، high quality و material زين حلو. نقفع نفسنا، ناخذ سنة في level 3 في كل شي. خشب عندك حربي؟ والله خشب. ها كم وغني وقلت له الهمر كرفت. سوي لي الدور حربي. اي الدور code lock. مشكلة ال hammer راح يوقع من عندي حربي، سوي لي door بسرعة. وقع ال hammer، خرب بالحظ. نوبين كانت قبض إيه الحظ. دور عندك حلو، اسيبك. اقول لك كرفت على ثاني. وخ عندي ال metal ما يكفي، مضخمات خشبية. ما ادخل خشبية، لا ما تفيد. دور دور علت منا منا، خاف يطلع كله بعد. والله شيك دور كل شي توقع بالبيت. حلو، حطيت ال door بعد، بس ال code lock. طفوا على البيت. بيت النظري بس نحط TC وانتهى الموضوع. Level 3 ما بلاش. ولهنا وصلنا لنهاية المقطع. اذا عجبكم الفيديو تضغطون على زر like وتشتركون بالقناة، وشكرا لكم، شكرا على الدعم الخرافي اللي صار على الفيديو اللي راح. شكرا على المشاهدة، كان وياكم اورج.